وين هيك عم نتدرج وين؟ عم نتفرج على أسواق رمضان والله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. رمضان كريم إن شاء الله. علينا وعليكم إن شاء الله. وين هيك عم تدرج وين؟ شفت أسواق رمضان مثل القديمة يعني. إيه. يعني تقريبا مثل القديمة وأكثر. من وين أنت؟ أنا أصلي من بنش. يا أهلا وسهلا. وهون ساكن؟ مقيم في إدلب. طيب خلينا ندرج نشوف وين عم تتدرج. عم بتدرج وين؟ عم بتدرج في محلات فوق فوق. طيب انت عم بتدور على شيء محدد؟ عم شوف هي كعكة رمضان اللي بقول عليها معروكة. ايه. ايش اشكالها جديدة. ايه. عم شوف يا خيو في فعلا في عالم جايته الرحمة. ايه. منزلين الاسعار. نعم. طيب هذا السؤال اللي كنت بدي اسالك اياه، انه انت عم تتجول فعلا لقيت فرق في الاسعار عن رمضان الماضي؟ فعلا في، حتى باللحمه في شو اسمه الشارع الثاني هذاك في عروض جيدة. نعم. شارع المجمع الاستهلاكي في عروض جيدة وفي اسعار جيدة. طيب شو طبخ اليوم؟ والله انا ما طبخت شيء. في البيت؟ في البيت ان شاء الله في هاي الاكلات الشعبية. ايه مثل اشو؟ تفضل تفضل. الشربة العدس، الفتوش، ايه. الكبه النية، ايه. وشوية هيك يعني ممكن. الأساسية أشو؟ الأساسية حسب ما رب العالمين رزقنا ناكلها يعني. يعني لسه ما بتعرف، ما رجعت على البيت؟ أنا ما رجعت على البيت لا يا أخي، بس أنا صح. إيه؟ بعرف الفرعيات هيك يعني. يعني حفظان الفرعيات عندك. طيب إصابتك هي إصابة عمي؟ هاي الإصابة نتيجة ديسك قديم، وأنا وقعت وقعتين. نعم. وقعت وقعتين زيادة، أدى للوقعتين لتهدم 12 فقرة من العمود الفقري. نعم. أحد الجمعيات الخيرية سوت لي عملية في ظهري، حطوا لي عمود و12 برة، والحمد لله هيك، وأمنوا لي هذا الكرسي كمان. الله يشفيك يا رب. الله يسلمك عليك. طيب ايش بتتمنى أنت على رمضان؟ أمنية شخصية. أمنية شخصية، أنا بتمنى أمشي كل رمضان، كل يوم، كل يوم بتمنى أمشي أنا. نعم، هي أمنيتك. هاي أمنيتي، نعم. نعم. ايش ليش صرنا فرجة كمان. ما شاء الله. محبينك كتار. والله هيك لا. مو هيك؟ محبينك كتار. بترشح على مجلس الشعب؟ لا جاهز، أنا مرشحك. يا ميت أهلا وسهلا. كيفك؟ الحمد لله. طيب عندك أولاد؟ لا كلهم كبار. كبار؟ أنا عمري 61 سنة. مستحيل. والله. عمرك مبين أصغر من هيك. الحمد لله. عمرك 25. لا لا. الشعر ما حسبت الشعر. ما له علاقة. لا. يعني رفيق أصغر مني، أنا الروس مثل الطاسي، مثل البيضة المسلوقة، ما يعني ما لها علاقة. صحيح. لا عند البنات كلهم في، كلهم درسوا، وعند الشاب واحد هلا في البكالوريا. نعم. بس. طيب أشو بتحب تحكي في هذا اليوم؟ بالسياسي اللي بغي، ايش بدك؟ في ايش ما بدك؟ ايش ما ايش جاي على بالك تحكي؟ بالسياسي الله ينصر الأمة الإسلامية كلها. نعم. وبالحياة؟ وبالحياة الله يبعث لكل واحد أمنيته إن شاء الله يا رب. كل واحد يحقق له أمنيته. تتمنى تتجوز؟ لا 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 لا. ليش؟ بعد هيك، بعد عملية، بعد العمليات وبعد الجراحة وبعد لك سمعت لك سمع أنا. ايوه. طيب اللي بيتجوز بيوقف على رجليه. اللي بيتجوز بيرجع بيوقف على رجليه منيح. لا، مو معقولة، معقولة. يا معلم، صور لي اياه فوق يا اخي، سكرت الشارع. لا تصدق. يلا.